السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس جديد من كورس الجرامر ليفل A2 المستوى الثاني. درسنا النهاردة إن شاء الله بنتكلم فيه عن too much, too many and enough. إزاي نقدر نستخدم الكلمات دي؟ إزاي بنقدر نستخدمهم؟ وإيه الفرق ما بينهم؟ دي من الحاجات المهمة جدا جدا اللي لازم تعرفها، وتعرف كمان إزاي تستخدمها بشكل سليم. نبدأ الأول ب to. to بتستخدم before an adjective or adverb. بنستخدم to قبل الصفة أو ظرف الحال. و to هنا معناها أكثر مما نحتاج. You are too young to enter this club. معنى الجملة دي إن أنت صغير جدا جدا إنك تدخل النادي ده. يبقى أنت هنا صغير جدا، ما ينفعش تدخل النادي ده. فهنا كلمة too young، ويونج هنا دي adjective صفة جت بعد to. يبقى بعد to بنستخدم adjective أو adverb. You arrived too late. معناها أنت وصلت متأخر جدا، يعني أكتر من اللازم، معناها إنك تأخرت كتير جدا جدا. نيجي بعد كده ل too much. أولا too much بتستخدم مع ال uncountable noun، الاسم الغير معدود، ومعناها more than we need، أكثر مما نحتاج، أو more than necessary، أكثر من الضروري. The doctor said that I drink too much coffee. معناها الطبيب بيقول إن أنا بشرب قهوة أكتر من اللازم. too much coffee، وكوفي هنا uncountable noun، اسم غير معدود، جه بعد too much. I hate this city. أنا أكره هذه المدينة. There's too much traffic. في زحام أكثر من اللازم. too much traffic، هنا traffic uncountable noun، جه بعد too much. خد بالك كمان إن too much بتستخدم after a verb، بعد الفعل. too much بتستخدم بعد الفعل. إزاي؟ You can't take the car. معناها ما تقدرش تاخد العربية. You've drunk too much. انت شربت كتير جدا. فهنا you've drunk too much جت بعد drunk، وده verb. He talks too much. هو بيتكلم كتير جدا جدا. فهنا كمان too much جت بعد الverb he talks، وtalks هنا verb. بعد كده نيجي لاستخدام too many. بتستخدم مع ال countable noun، الاسم الذي يعد، اسم معدود نقدر نعده. too many بعدها countable noun، ومعناها more than we need، أكثر مما نحتاج، وكمان more than necessary، أكثر من الضروري. I didn't enjoy the concert. معناها أنا ما استمتعتش بالحفل الموسيقي. There were too many people. كان يوجد ناس كتير جدا جدا، أكتر من اللازم. too many people بعد too many countable noun. They lost because they made too many mistakes. هم خسروا لأنهم ارتكبوا الكثير من الأخطاء. وهنا too many mistakes، أخطاء كتير جدا جدا، أكتر من اللازم، وده تسبب في خسارتهم. نيجي بعد كده enough. معناها كافي. enough بتستخدم before a noun، قبل الاسم. enough بتستخدم قبل الاسم. ركز معايا كويس جدا جدا. بنعبر بيها عن إن الرقم ده صحيح، أو الكمية دي كمية صحيحة، كمية مناسبة، كمية كافية. الرقم ده رقم كافي، والكمية دي كمية كافية. I have saved enough money. أنا وفرت فلوس كفاية، مال كافي.
to go to Rome on holiday. to go to Rome on holiday. يبقى قمت بادخار المال الكافي للذهاب إلى روما فين؟ في الأجازة. قلنا enough money. money ده noun. جه بعد enough. بعد enough. enough بتيجي قبل الاسم. Do you have enough butter? Do you have enough butter to cook? هل لديك الزبدة الكافية للطهي؟ enough butter. butter كمان ده noun. اسم جه بعد enough. طب ازاي بنستخدم enough في النيجاتيف؟ في الجملة المنفية عندنا not plus enough plus noun. يعني not بعدها enough بعدها الاسم. وهنا معناه ان الشيء ده اقل مما نحتاج. not enough يعني الشيء ده اقل مما نحتاج. We don't have enough money to travel. We don't have enough money to travel. معناها ليس لدينا المال الكافي للسفر. Not enough money. Don't have enough money. يبقى هنا enough money. money اسم جت بعد enough بعد not. I don't have enough time. I don't have enough time to finish my homework before Monday. ومعناها كمان هنا ان انا ليس لدي الوقت الكافي لانهاء الواجب المنزلي قبل يوم الاثنين. ما عنديش وقت كفايه ان انا اخلص الهومورك بتاعي قبل يوم الاثنين. نيجي بعد كده لاستخدام enough after an adjective or an adverb. بعد الادجكتيف او الادفيرب. ركز هي قبل الاسم ولكن بعد الادجكتيف او الادفيرب. This bed is big enough. This bed is big enough. يعني السرير ده كبير كفايه. For the four of us. For the four of us. يعني السرير ده كبير كفايه. احنا كم واحد؟ احنا 4 فده يكفينا. I think she spoke clearly enough. I think she spoke clearly enough. Everybody understood what she meant. Everybody understood what she meant. معناها انها اتكلمت بوضوح كفايه. ده خلى كل شخص يفهم اللي كانت تقصده. هنا clearly اخرها ly ده adverb of manner. استخدمنا الادفيرب ده قبل enough. نيجي بعد كده enough في النيجاتيف. يعني not adjective or adverb plus enough. وهنا معناها less than we want أقل مما نحتاج أو less than necessary أقل من الضروري. You aren't old enough. You aren't old enough to enter this club. معناها أنت ليس كبير بالشكل الكافي أن تدخل النادي ده. أنت لست كبيرا بالشكل الكافي أن تدخل هذا النادي. You aren't going fast enough. You aren't going fast enough. ما انتش بتمشي سريع بالشكل الكافي. وهنا خد بالك ان fast دي هنا adverb جت بعد الverb aren't going. فهنا ما انتش بتمشي سريع بشكل الكافي. النتيجة we are going to be late. We are going to be late. سوف نتأخر. فهنا استخدمنا not enough مع الادجكتيف وكمان مع الادفيرب. نيجي بعد كده لاستخدام enough after a verb بعد الفعل. ممكن كمان نستخدم enough بعد الفعل. يبقى كده استخدمنا enough قبل النون قبل الاسم. استخدمناها بعد الادجكتيف او الادفيرب وكمان دلوقتي بعد الفيرب بعد الفعل. ازاي؟ I didn't study enough. I didn't study enough. انا ما ذاكرتش كفايه. ما ذاكرتش بالشكل الكافي. And I failed the exam. And I failed the exam. وسقطت في الامتحان. يبقى هنا عندنا study enough. enough بعد الverb. I think you don't sleep enough. I think you don't sleep enough. أعتقد إنك ما بتنامش بشكل الكافي. You should sleep 7 or 8 hours a day. ينبغي عليك إنك تنام 7 أو 8 ساعات في اليوم. نيجي بعد كده لآخر حاجة النهاردة نتكلم عنها وهي استخدام to, too much, too many, enough, plus to plus infinitive. يعني استخدام to plus infinitive بعد كل الكلمات دي. إزاي؟ I was too tired to go to the club. هنا too tired to go to the club. معناها إن أنا كنت متعب جدا جدا
لدرجة ان انا ما قدرتش اروح النادي. to adjective to. She makes enough money to sustain all her family. هي بتكسب فلوس كفاية علشان تقدر توفر كل احتياجات عيلتها. كده اتكلمنا النهاردة عن to, too much, too many و enough، وازاي بنقدر نستخدمهم بشكل سليم. يا رب تكون الحلقة عجبتنا، وان شاء الله استنونا في حلقات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.